مرحبا بكم في فيديو جديد ومكان جديد. اليوم قصتنا باش تكون حول مسيرة الموت في تاريخ الفلبين أو ما تعرف بالإنجليزية ديث مارش، والتي قصتها تعود لسنة 1942 في الحرب العالمية الثانية، حيث مات أكثر من 70 ألف جندي في سبيل الكفاح عن بلادهم وحرياتهم. وهنا في كاباس شراين، حيث أصبحت اليوم كنصب تذكاري من أجل كل أولئك الذين ماتوا في مسيرة الموت. ومرحبا بكم في فيديو اليوم. واليوم قبل ما نشوفوا قصتنا على الديث مارش كما شفنا في الانترو، باش نشوفوا نحكوا مع متقاعد جندي متقاعد فلبيني لهنا باش يحكي لنا شويه معلومات على البلاصه اللي اسمها الديث مارش هذه، ومن بعد نشوفوا القصه كامله. This is the Death March. Death March is located here in Capas, Tarlac. Okay. During that time, on 1940s, there are many Filipino soldiers died here in base. And the father of your wife, it was one of them, right? No, Or the grandfather? the eldest brother of her mother. I got it. Right. Also, it's, when my father-in-law also a part of a Filipino soldier, Musape, United States of Paris. Sa Tagalog, Malayong Silangan. القصة باختصار تعود إلى أحداث الحرب العالمية الثانية بتاريخ 9 أبريل 1942 بعد سقوط منطقة بطآن على يد اليابانيين بعد 3 شهور صراع، حيث تم استسلام أكثر من 70 ألف من الجنود الفلبينيين والأمريكيين. وثاني يوم 10 أبريل 1942 تم إجبار الأسرى على السير من منطقة ماليفيس نحو منطقة بالانجا، حيث هناك يجتمعون مع مجموعة الأسرى الثانيين الذين تم إجبارهم على السير من منطقة باغاك نحو بالانجا، حيث كان يموت يوميا العشرات أو المئات بسبب الجوع أو العطش أو سوء المعاملة من قبل الجنود. One of the problems on the march was that right after the march started, one man fell down, he couldn't walk any further, and the Japanese came up and shot him. And so almost from the very beginning, we were able to see that if you fell down, you died. If you stopped walking, you died. ومن ثم يواصلون السير إلى سان فرناندو، حيث تم وضعهم في عربات نقل تحملهم إلى كاباس، وهذا مزاد طينة بلة، حيث رفع نسبة الموتى بشكل كبير بسبب درجة الحرارة العالية وعدد الجنود في كل عربة، حيث كان يضعون أكثر من 100 جندي في كل عربة. ومن هناك يكملون آخر 9 كيلومتر لهم نحو مخيم أودينال، حيث حصيلة الموتى كانت حوالي 10,000 قتيل، من بينهم 1000 أمريكيين و9,000 فلبينيين. وباقي الناجين سوف يقضون ال3 سنوات القادمة في المعسكر، حيث 2 من كل 3 يموتون بسبب سوء التغذية أو التعذيب أو القتل، إلى حدود صيف 1945، حيث تم تحرير الناجون، والذين كان معظمهم غير قادر على السير، والبعض أعمى والبعض الآخر بهزيل البنية. وللأسف نصفهم يموت من المضاعفات خلال السنة الأولى من الحرية. I'll never forget. I've learned to forgive, but I'll never forget. وهذا ما سمي بعد ذلك بمسيرة الموت أو بالإنجليزية ديث مارش. بعد ما شفنا بعض من تاريخ الفلبين، تو باش نتعدى المتحف فيه أحد المناضلين أو الفلبينيين المعروف في تاريخ الفلبين. خلوكم على الفيديو. دونك هذه أول امرأة تشد رئيسة في الفلبين، وهذا هنا راجلها تم اغتياله في المطار متاع مانيلا، يسمى اللي هو اسمه تو مطار نيوني something like this، نيوني airport. وهذا اللي هنا النورمال الكهرباء متاع نينويز كار، هذه هي الكهرباء متاع هذه اللي هنا هاي. اللي هناك وقت اللي قتلوه في مطار مانيلا انترناسيونال.
الحين بعد تصور عمليا وصلنا لهنا المتحف هذا هي كان جزء فيه كان الكرهبة بركة، وجزء هذا فيه برشا فازات اخرين. هنا ندخل ب 100 بيسو لكل واحد. هنا نلقوا التمثال نتاع ديونيس، هنا مرتاح. وهذه تقريبا تصوير العائلة كاملة، من العائلة كاملة هذيك بأسمائهم نورمال هنا. لهنا براسك وصلنا لاخر حلقتنا، لكن قبل ما ننهي الحلقه وانا مروح بثنيه عرضتني حاجه هيك جذبت انتباهي، اللي هي كما كنيسه موجوده في اخر الجبل. حبيت نشوفها، خلوكم نشوفها مع بعضنا. Day na, kopya ka sa akin para magka-puwasok ka na sa top 10. Okay. دونك احنا ماشيين تو May aso na eh. there. دونك ناش نطلعوا للاخر فوق نشوفوا ايش فما. هاي هذا الحاج السخط نتاع الكنيسة اللي هنا واقعين Our Lady of Lords. واحنا توا هنا بحذا التران هذا اللي قصة ترجع لعام 1000 وما عندهاش قصة الحق، ومجرد تران قديم ما فيش قصة. إذا أول في قصة ولا ما نعرفهاش حق، ما عنديش فكرة، لكن مجرد تران قديم حبيت نعمل بحذا فيديو معناها for fun you know, nothing special, just the train is special. That's it.